السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم. وصلنا في السلسلة ديال الشروحات ديال الدرس ديال لامورتيسمون. وصلنا لهاد ليكزرسيس 6 فيه لامورتيسمون ديغريسيف. غادي نحاولو نحلو هاد ليكزرسيس. اش كيقول ليكزرسيس؟ لو 8/7 l'entreprise Jazz a acquis à crédit de 16 mois un tour pour une valeur de 90 000 dirhams. هاد الشركة شرات هاد التور هذا ب90,000 درهم بالكريدي، ما خلصاتوش هاديك الساعة نيت 16 شهر على باش تخلصو. لا دوغي دوتيليزاسيون بريفو اي دو 5 ans. مدة الاستعمال اللي كيتوقعوا بأنه غيستعملوا فيها هاد لو تور 5 سنين. سو ماتيريال ايت امورتي سولون لو سيستيم ديغريسيف. ماشي الكونستون، كاين الكونستون وكاين ديغريسيف، هذا ديغريسيف. الكويفيسيون هو 2. لو 31/3/2018 في 2018 في شهر 3 سو ماتيريال اي فوندو بور 25,000 درهم ريغلومون بار شيك. باعوه، ما كملش هذيك ال5 سنين كلها، يلاه دوز 2015 فيها 6 شهور، و2016 كلها، و2017 كلها، 2018 يلا دوز فيها 3 شهور وباعوه 25,000 درهم. السؤال قالوا لينا بريزونتي لو طابلو دامورتيسمون دو تور جوسكا لا دات دو سيسيون. لا دات دو سيسيون هي هادي لو 31/3. اذا غادي نديرو ليه من نهار الشراء، من لو 8/7 يعني من لو بروميي 7 كنحسبو لو بروميي جور ديال لو موا داكيزيسيون حتى لو 31/3/2018. عندنا 2015 هو العام الاول، هنايا عندنا 2015، هنا 2016 2017 وهنا 2018. غادي نديرو طابلو دامورتيسمون. لا فالور دوريجين هنايا نديرو هادي، لا فالور دوريجين اش كتساوي 90,000. عندنا لا فالور اور طاكس يعني صحيحة ماشي مشكل، غادي نخدمو بها. غنحطو هنا 90,000 هنا. غادي نحسبو بعدا قبل عندنا هاد لا دوغي دوتيليزاسيون بريفو اي دو 5 ans، يعني لو طو كونستون غيكون كيساوي هو 100 مقسومة على 5 هو 20. إذا لو طو دوغريسيف كيساوي هاد لو طو فوا 2 هي 40. دونك لو طو ديغريسيف هو 40. هنا غادي نديرو 40 40 40 40. هاد الأعوام هادو هنا أول عام غادي يكون عندنا الكونستون 20. إذا 40 كتر من 20 غادي ناخدو 40. نجيبو هادي شوية باش يبان لينا داكشي. لانويتي باقا 2000، باقا عندنا واحد، خص تكون عندنا واحد لا كولون هنايا ديال 20. شحال كيبقى؟ عندنا لانويتي كيفاش غادي نديرو نحسبوها؟ كنديرو هاد لا فالور دوريجين مضروبة في لو طو اللي هو 40%. 40% راه هي 0.4 حسبتوها بالكالكولاتريس. هاد العام الاول ديال 2015 راه عندنا فيه غير 6 موا ياك، حيت من لو 8/7 من هنا من لو 8/7 يعني شهر 7 و8 و9 و10 و11 و12 غير 6 شهور. نسدو هاد الفنادر هادي. إذا غادي نفتحو القوس ونديرو 6 شهور مقسومة على 12 شهر اللي كاينة في العام كله كتساوي، خرجت لنا 18,000 درهم. غادي نحسبو ال 20 أ
كتساوي هادي لا فالور دوريجين ناقص لانويتي، غتخرج لينا 72000. هاد 72000 هي اللي غادي نجيبو هنايا، غادي نحطوها هنا وغادي نوليو هي اللي خدامين بها. دابا شحال باقي عندنا من عام؟ من نيسان 2015 باقا لينا 4 سنين ونص. دابا غادي نشدو عاوتاني هنا 100 مقسومة على 4.5. خصنا نديرو هنا تساوي باش تخرج تساوي، غتعطينا 22.22. باقي 40 هو لو طول لي كبير، دونك هو اللي غادي ناخدوه. كناخدو دايما لو طول لي كبير. ملي كيكون عندنا ديغريسيف كنبقاو دايما نحسبو الكونستون وكنقارنوه مع الديغريسيف. كان كبر من الديغريسيف كناخدوه هو، كان الديغريسيف كبر منه كناخدو الديغريسيف. هنا خصنا واحد الزيرو نزيدوها 72000 درهم. هنا راه الويتي هي هاد 72000 درهم مضروبة في 0.40 مضروبة في 12، حيت العام كله 2016 كله 12 شهر مقسوم على 12 هي واحد بلا ما نديروها. إذا لانويتي غتخرج لنا 28800. الفينا شحال غيبقى؟ غادي تبقى 72000 ناقص 28800 هي 43200. هاد 43200 هي اللي غادي نخدمو بها عاوتاني هنايا. 43200 غادي نجيو هنا نحسبو عاوتاني الكونستون شحال كيساوي. الكونستون شحال باقي لينا؟ هنا كانت باقي لنا 4 سنين ونص، هنا باقي لنا 3 سنين ونص. غادي نديرو تساوي 100 مقسومة على 3.5 عطاتنا 28.57. باقا 40 هي اللي كبيرة، دونك غادي ناخدو 40%. غادي نجيو هنا نديرو هاد لا فالور هادي دو باز باش كنخدمو مضروبة في 40% اللي هي 0.4 مضروبة في 12 مقسومة على 12 هي واحد بلا ما نديروها، غتعطينا 17280. إذا الفين أ كتساوي هنايا كتساوي 43000 كتساوي 43200 ناقص 17280. هادي هي الفينا اللي بقات. عاوتاني هاد الفينا اللي بقات هي اللي غادي نديروها هنايا. فالور دو باز 25920 هي اللي غنحطو هنا. هنا عاوتاني غادي نحسبو الكونستون شحال باقا. هنا كانت باقا 3 سنين ونص، هنا باقا عامين ونص. غادي نديرو تساوي 100 مقسومة على 2.5 كتعطينا هي 40. بجوجهم 40 دونك ماشي مشكل، اللي خديناه فيهم راه مزيان، حيت راه كي متساويين بجوجهم. دونك غادي نديرو هنايا كتساوي هادي مضروبة في 0.40 اللي هو لو طو. اتونسيون عندكم نساو واحد القضية هنا في 2018 غادي نخليو هادي فحال هكا نقادو هنا بعدا هي الاولى. في 2018 راه حنا خدمنا به غير 3 موا. ها هي 3 موا. علاش؟ حيت هنا قالوا لينا لو 31/3/2018 سو ماتيريال اي فوندو. اذا راه خدمنا به غير 3 شهور في 2018. غادي نجيو هنا في هاد لا فورمول غادي نضربو فوا، مغاديش نخليوها فحال هكاك، غادي نديرو القوس وغادي نكتبو 3 مقسومة على 12 شهر، حيت خدمنا به غير 3 شهور من 12 شهر ياك، هي 2592. وهنا غادي تبقى الفين أ كتساوي هاد 25000 ناقص 2592 غتبقى 23328. هذه هي الفين أ. وهذا هو الطابلو دامورتيسمون اللي طلبوا منا جوسكا لا دات دو سيسيون حتى لو 31/3/2018. السؤال بي قالوا لنا باسي ليكريتور داكيزيسيون.
يعني غادي نديرو لا كونطابيليتي ديال هاديك لاكيزيسيون ديال انا اوبيراسيون ديال هادي لو 8/7/2015 فاش شريناه لونتربريز جاز a acquis à crédit de 16 000 mois un tour pour une valeur de 90 dirhams. يعني غادي نديرو لوبيراسيون ديال هاديك لو 8 جويي. ها هي لو 8 جويي. لو 8 جويي شرينا داك الماتيريال اللي هو ماتيريال اوتياج كاين في هاديك لا كلاس. في هاد لا كلاس هادي هذا هو الكونت ديالو. شريناه ب90,000 درهم. هذا هو الكونت ديالو. هاد المونطون هذا راه اور تاكس. اذا خاصنا هنايا نديرو التافية ديالو. التافية هي 90,000 مضروبة في 0 مضروبة في 0.20 كتساوي 18,000. إذا شرينا حنا هاد الماتيريال هذا شريناه أكريدي من عند فورنيسور دي موبيليزاسيون. هذا هو الكونت ديالو. نقدروا نديرو حتى فورنيسور بلا ما نديرو هاد فورنيسور دي موبيليزاسيون، ولكن بور اتر بيان بريسي غنديرو هاد فورنيسور دي موبيليزاسيون. كاين الكونت ديالها نستعملوه. علاش ما نستعملوش؟ غادي تكون فيه 108,000 توتال ديال لور تاكس والتافية بجوجهم. هذا هو التي تي سي. هادي لوبيراسيون الاولى. ندوزو السؤال الثاني. هذا passer au journal toutes les écritures nécessaires se rapportant à la session y compris celle d'inventaire. قالوا لنا دوزو كاع داك لي زيكريتور اللي خاصهم يداروا y compris هادوك ديال لانفونتير ونديرو ديال لا سيسيون. اول حاجه نديرو ديال لا سيسيون. هاد الماتيريال بعناه. ها هي في لو 31/3 سو ماتيريال اي فوندو بور 25,000 درهم ريغلومون بار شيك. يعني عندنا 7 لا كلاس 7 بري دو سيسيون دي موبيليزاسيون مع لا بنك. ها هي هادي غادي نديرو هنا 25,000 بعناه 25,000 لا بنك ندخلو ليها الفلوس. وهنا بري دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل 25,000 درهم. من بعد عندنا عاوتاني خاصنا ندوزو ديك لا دوطاسيون ديال لامورتيسمون ديال هاد العام ديال داك لي 3 موا حتى هي خاصنا ندوزوها. شحال خرج لينا في هاد 3 موا ديال لامورتيسمون؟ ها شحال لانويتي اللي خرجت لنا؟ 2592. غادي ندوزوها هنا في لاشارج 2592 وهنا 2592. واخر حاجه دابا مادام هاد لي موبيليزاسيون خرجت لنا من حيت صافي توتالمون امورتي، خاصها تخرج من لاكتيف ديال لا سوسيتي. باش كنخرجوها كنديرو الفين ا ديالها. شناهي الفين ا؟ هي حسبناها هنايا خرجت لنا 23,328. 23,000 23,328. والتوتال ديال لي زامورتيسمون من نهار بدات كتامورتا هما هادو لي زانويتي هي 66,672. غنجمعو كاع هاد لي زانويتي 66,672 66,672. وهاد الماتيريال حنا اصلا بشحال باش شريناه ب90,000. صافي ها هو النهار الاول
فاش كنا شريناه درنا هادي، درنا في الديبي هاد الكونت هذا 2323 90,000. ودابا مني صافي ماشي تامورتا بعناه، قبل ما يتامورتا كله خاصو يخرج من لاكتيف ديال لا سوسيتي. ها هو تصولدا هنايا 90 مع ديك 90 راه يولي زيرو. 90 في الديبي و 90 في الكريدي ديال ماتيريال اوتياج، السولد راه هو زيرو. اخر سؤال عندنا indiquer la nature et la valeur du résultat de session. قالوا لنا قول لنا الطبيعه والقيمه ديال هذيك النتيجه ديال البيع. دابا حنا بشحال باش بعنا؟ بعنا ب25,000. البري دو سيسيون بعنا ب25,000. الفين ا اللي كنا كنحسبو اللي حسبنا هي 23,328. داك الحساب اللي كنا حنا دايرين هاد الماتيريال هذا يلاه بقات فيه 23,328. كل عام كتنقص منه. ها هي هادشي اللي درنا الطابلو دامورتيسمون. راه في العام 2015 تنقصات منه 18,000، في العام 2016 تنقصات منه 28,800، في العام 2017 تنقصات منه 17,280، وفي العام ديال 2018 تنقصات منه 2,592 وبقات فيه غير 23. القيمة ديالو اللي بقات كونطابلومون هي 23,328. ولكن حنا هو راه كونطابلومون بقات فيه 23,328، ولكن حنا بشحال باش بعناه؟ بعناه ب25,000. إذا هاد 25,000 ناقص هاد 23,000، هاد 1672 راه سي ان بلو فاليو. هادي راه اون بلو فاليو، اون بلو فاليو دو سيسيون، ماشي موان فاليو. حنا كنا مقدرينو بواحد، راه باقي فيه مثلا غير باقي فيه غير 23,000، ولكن حنا بعناه ب25,000. إذا هو في الحقيقة ديال الأمر الثمن ديالو زايد هاد 1672، راه حنا ربحناها. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس هذا، راه ساهل ما فيهش شي حاجة. الكونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون في الاخر د العام في لو 31/12 كنديرو 6 مع 2، ونهار كنبيعو هذاك الماتيريال كنديرو لا بنك ولا لا كاس على حسب فين ندخلو لنا الفلوس، مع البري دو سيسيون دي موبيليزاسيون فحال هكا ديبي كريدي، وكنسولديو هذاك لو كونط مع الفي ان ا والتوتال ديال لي زامورتيسمون اللي دوزنا من نهار شريناه. الا ما فهمتوش شي حاجه طرحوا عليا الاسئله ديالكم لتحت في لي كومونتير، غادي نجاوبكم عليهم ضروري ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.